ديالهم: السكري، امراض القلب، اضطرابات عصبيه، توقف التنفس مثلا اثناء النوم، OCA كتسمى، او حالات اخرى. الناس اللي عندهم يعني هذه الحالات هذه غالبا كيحتاجوا يعني واحد التقييم من commissione medica locale او شهادة من اختصاصيين، مثلا شهادة diabetologica كما تعرفوا للناس ديال السكري. مهم في حاله السكري مثلا الشهادة خاصة بين النوع ديال السكر، مثلا اش من type، الاول ولا الثاني، العلاج المتبع واش الانسولين ولا ادوية يعني فمويه، يعني تاخذ عن طريق الفم، والندره والنوعيه كذلك ديال نوبات نقص السكر اللي وقعت مثلا هذا الشخص هذا، والتقييم ديال واش المريض يعني صالح للسياقه يعني بقيود او بلا قيود، بلا يعني هاد الوثائق. مهم الطلب ديال التجديد يقدر يتوقف. المهم هذه اللجنة هذه الطبية المحلية كما قلت لكم هي commissione medica locale، يعني كتقيم الملفات الطبية وتقدر تعطي يعني حكم صالح يعني مع قيود طبيعة الحال، واش هذا الانسان يقدر مثلا يسوق بالنهار ويقدر يسوق داخل المدينه، يعني كاين شروط.